السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير وفي أحسن حال. هنعمل النهاردة العيش الفرنسي إزاي نعمله في فرن البيت بمنتهى السهولة ويطلع معانا بالنتيجة دي، يكون كراستي ومستوي حلو جدا بمنتهى البساطة. تابعي معايا الفيديو هقولك على كل الخطوات، مفيش أسهل منه بجد، وهيطلع بالشكل الحلو ده وهتعمليه كمان أحسن من كده. تابعي معايا الفيديو، لايك وشير لو عجبك، وما تنسيش الاشتراك. يلا بينا نبدأ في الوصفة. قد ايه جميل، اسمعوا الصوت مقرمش ازاي من بره، مستوي حلو جدا، طعمه روعه وكل حاجه طبيعيه احسن من اللي بره بكتير. جربوا الوصفه دي هيعجبكم وهينجح معاكم من اول مره. عندي هنا نص كيلو من الدقيق، هاخد ابيض مع اسمر، هول ويت وابيض. ده دقيق مخبوزات، حطيت معاه شويه اسمر زي ما تحبوا، استخدموا ابيض بس زي ما تحبوا. معلقه صغيره من الخميره، معلقه صغيره بس لان هياخد وقت طويل في التخمير. معلقتين صغيرين من الملح، تقدروا تستخدموا معلقة، أنا بحب العيش ده بالذات يكون الملح فيه حلو. عندي 400 ملي مية دافية، حوالي كوبايتين إلا ربع، والدقيق بيكون النص كيلو حوالي 4 كوبايات. بنزل بالملح وبقلبه، ودايما بقول إن احنا نبعد الملح عن الخميرة حتى لو سريعة علشان ما تفسدش. عايزه اقول لكم العجينه دي بسيطه، حتى لو انتي من غير مقدار، ما عندكيش الملي والكلام ده والكوبايات، اي شويه دقيق وميه، هو تقريبا بتاخد حوالي 70% مش اقل من الميه. هتشوفي القوام، اعجني حتى من غير مقادير، هتشوفي قوام العجينه هيكون ازاي. نزلت بحوالي 300 ملي الاول من الميه، وهبتدي اقلب لغايه ما الدقيق يلم معايا. حسب ما هتحتاج العجينة بحط شوية كمان صغيرين لغاية ما الدقيق كله يلم، بس ما بتبقاش طرية ان هي تبقى عجينة ملزقة. هتشوفي القوام عامل ازاي، بتكون عجينة حلوة قوية، وعجينة كده قريبة شوية لعجينة الفطير زي ما عملت الفطير المشلتت. هنعمل كمان فطير مشلتت بالطريقة الفلاحي، فيه اكتر من طريقة. بحط كمان نقطة كده وهفضل اعجن فيها بقى، زي ما بقول العيش لازم نخدم العجينة كويس، وهفضل ألت فيها شوية. العجينة لمت اهيت وبقت ناعمة، قوامها حلو، يعني عجينة لينة لكنها مش ملزقة خالص، ما حطيتش اي سكر. وبفضل ألت فيها زي ما انتي عايزة بقى، عايزة تاخديها على الكاونتر، عايزة بأي طريقة. الطريقة دي سهلة وجوه الطبق علشان ما نعملش يعني اي مس او اي حاجة نلخبط الدنيا. بصوا قوامها، عجينة طرية مش ملزقة ولا ان هي قاسية. نقطة زيت صغيرة وهغطيها بقى، سيبها تخمر يعني حوالي ساعة إلا ربع ساعة على حسب درجة الحرارة عندك في المطبخ. غطيتها وسبتها، بنسيبها بقى جوه مكان دافي، مايكرويف أي حاجة. وهبتدي ألت فيها تاني بنفس الطريقة. وهو ده الفرق في كل عيش، بنشوف ايه التكنيك اللي فيه، هو ده اللي بيفرق عيش من يعني العيش، نوع العيش اللي احنا بنعمله ده لا فيه زيت ولا اي حاجة. برضو بغطيها وزي ما انتم شايفين لتتها، وهسيبها تخمر تاني حوالي ساعة إلا ربع لغاية ما ترفع بالشكل ده، وأكرر نفس العملية. هعمل كده 3 مرات، بعد المرة الأولى بعد التخمير الأول نعمل فيها كده علشان الطعم وعشان تديني القوام بتاع العيش، هو ده اللي بيفرق العيش الفرنسي عن أي عيش تاني. كل عيش له تكنيك، زي ما بنقول هي عجينة بسيطة جدا ما فيهاش اي حاجة، الشغل فيها هو اللي بيفرق وبيديني نتيجة تانية في العيش. هنا طبعا بعد ما خمرت ببتدي بقى اقطعها، عايزين تقسموها على 2، انا هعملها 3، بيبقى القوام ده حلو يعني الحجم ده حلو. وهقطعها زي ما انتوا عايزين بقى، عايزين تعملوه صغير اكبر، بس هو عموما بيبقى العيش رفيع، مش زي انواع العيش التانية الايطاليان والكلام ده. بيبقى العيش رفيع كده وكراستي وجميل، من اجمل انواع العيش بصراحة. بفردها كده بسيط وهلفها على شكل اسطوانة علشان لما نيجي نفردها ان هي تبقى رغيف، تبقى اسهل معانا. هقفلهم بالشكل ده وبسيبها، يعني نقدر حتى ما نعملش الخطوة دي، لكن كده علشان يبقى التشكيل اسهل. الدقيق اللي انا رشاه ده برضو هول ويت، دقيق كامل بيكون احسن وما بيغبرش كده العيش، هو اساسا بيبقى شكله عليه دقيق، لكن زي ما انتم شايفين شكله شايني في الاخر وجميل علشان ما حطيتش دقيق ابيض. سبته بقى رفع شوية زي 10 دقايق كده ويريح علشان نقدر نفرده بسهولة. ممكن نسيبه اكتر، الجو بارد، يعني العجينة كانت شادة شوية لكن انا اشتغلت على طول يمكن اقل من 10 دقايق كمان. نريحها بس عشان نعرف نشتغل فيها.
وهفرد بقى على شكل اسطوانة بالشكل ده على حجم الرغيف اللي احنا هنعمله. بفردها وبعد كده بلفه رول بالشكل ده وبقفل. افضل الف لغاية ما اوصل للاخر. قد ايه سهل، مفهوش اي حاجة ولا مكلف، وعيش اروع واجمل بكتير من بره، حاجة فريش وجميلة ريحته تجنن، مش زي الحاجات اللي بنشتريها من بره وعليها اضافات. دي حاجة نظيفة وعاملينها بايدينا، وكمان كل حاجة فيها طبيعية معلهاش اي اضافات نهائي. بقفل كده كل حاجة، بقفل الاطراف وبقفل من تحت لغاية ما اقفلها كويس، وارول كده بالراحة. هتشوفوا ازاي افرد بسيط كده عليه من فوق. وبعد كده عندي حتة القماشة التقيلة دي خاصة بالعيش، مفيش ممكن على ورق زبدة. الخطوة اللي انا بعملها دي ما عندكيش ورق زبدة علشان العيش ما يفردش، يفضل بالشكل بتاعه، يبدأ الشيب بتاعه كده ما يفردش معانا، يعني ما يبقاش فلات. زي ما هتشوفوا بشيله كده، سهل جدا ان هو يتشال، وبحطه على القماشة التخينة دي، اي قماشة عندك، فوطة، مفيش ورق زبدة، وهحطه يريح. وهعملهم كلهم بنفس الطريقة. بفرد واحد تاني، بنفرد اسطوانة وهنلفه برضو زي ما عملنا الاولاني. سهل قوي، ما فيهوش اي مشكلة بجد. هينجح معاكي لو اول مرة هتعملي العيش، هتعمليه بنفس الطريقة وهتعجبك جدا النتيجة، هتتبسطي جدا بيه. وابتدي الفها رول زي ما عملت بالظبط، وبنقفل بقى كل ما بلف بقفل، وباخد بقى للاخر. هنقفلهم بنفس الطريقة كلهم، وهتشوفوا ازاي نخبزه وايه السر ان هو يكون مقرمش وجميل كده من بره ويستوي معانا كويس. اقفل الاطراف. يعني الجو برد، حتى بدل ما ننزل نشتري، وسواء احنا في مصر ولا في اي بلد بنعمله، بيدي دفى كده وحاجة جميلة ريحتها تجنن في البيت. وكمان اوفر فوق كده ان هو اجمل واوفر. بقفل الاطراف كويس وبلفه، الفها كده بالشكل الحلو ده تتساوى، وبضغط كده ضغطة خفيفة، وهبتدي اشيله. بعمل حاجز كده زي ما قلت لكم علشان يديني الشكل ده، ما يفردش في الخمر، ويبقى ايه يعني، يتبسط معانا كده ويفرد، يفضل محافظ على شكله. وده التالت بنفس الطريقة بقفله. سهل جدا، ما فيهوش اي حاجة، ولا العجينة هتكون متعبة معاكي، سهل انتي تتعاملي معاها. واحطهم واسيبهم بقى ساعة الا ربع ساعة لما يرتفع شوية، وبرش كده مية بعد ما غطيت علشان ما ينشفش. وقت ما اسيبه يرفع طبعا وشه هيجف، رشيت شوية كده من المية. وعندي بقى الفرن سخن، الفرن عاملاه على 450 فهرنهايت، يعني 225 بالسلس. درجة الحرارة عندكم في البلاد بتكون 225. بأي خشبة بقى، ورقة كرتون، أي حاجة تشيلي بيها بالشكل ده علشان يحافظ على شكله. وبنزله في الصينية، والفرن عندي سخن خلاص، يعني قبل ما بيبتدي خلاص يبقى ارتفع خلاص ورفع تاني، بكون مجهزة الفرن قبلها بحوالي ربع ساعة علشان يوصل لدرجة الحرارة. بموز بقى كده بشفرة، او اي سكينة تكون شارب حامية علشان نعرف نقطع بيها، يبقى سهل ان احنا نعمل الشكل ده عشان العيش كده يستوي كويس ويقرمش ويبقى جميل. وبرش كده على وشه شوية من المية، برضو دي سر من القرمشة ان احنا نعمله، ويبقى كمان شكله كده حلو وشايني وجميل. هو جاهز دلوقتي الفرن. عندي بقى مية مغلية، هحط في صينية مية مغلية كده تحت علشان يبقى كراستي وحلو برضو مقرمش. وعلى الرف اللي في النص هسيبه بياخد حوالي 20 دقيقة، 21 دقيقة بالظبط. اتمنى الوصفه تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش دعمكم، لايك وشير واشتراك، واشكركم. اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.